السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا فكرة جديدة لعمل مربع بشكل قلب لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو مثلث بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم النهاردة خيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن تقدري تستخدمي خيوط صوف أو خيوط قطن، أي نوع أنت حابة تستخدميه أو تشتغلي بيه مفيش مشكلة، لكن طبعا لازم ناخد بالنا من حجم الإبرة المناسب لسمك الخيط. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم 3 ألوان من الخيط زي ما احنا شايفين. هنبتدي في البداية نكون مجموعة من السلاسل. هسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. عفوا. في البداية ببتدي عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 ألف الخيط وأخرج منها، ألف الخيط وأخرج منها 2 3 4 5 6. هسيب ال5 سلاسل الأخيرة واروح لأول سلسلة اشتغلتها. هدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة هبتدي داخل الدائرة اللي كوناها من 6 سلاسل. بس في البداية كده بقول إن دايما طرف خيط البداية بجيبه معايا في ظهر السلاسل واحنا بنشتغل نخفيه معاه. في البداية ببتدي أكون داخل الدائرة اللي كوناها 20 غرزة عمود بلفة. أول عمود منهم بيكون عبارة عن 3 سلاسل اللي هي طبعا سلاسل الارتفاع وبنعتبرها أول عمود. 1 2 3. بعد كده هدخل داخل الدائرة أكمل ال20، يعني فاضل لي كمان 19. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، بيكون عندي كده حلقتين. هنزل من تحت السلاسل، ألف الخيط وأسحب وأخرج. بقى معايا 3 حلقات على الإبرة، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. كده بنعد كده 2 1 2 3 4 وبكمل لغاية ما بخلص الراوند كله ب20 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في النهاية، بقى معايا 20 عمود نعدهم مع بعض. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 اللي هي 3 سلاسل ارتفاع. في النهاية في نهاية الراوند او في السطر عندنا بنعد 1 2 تالت سلسلة ارتفاع. برفع الحلقة الأمامية بالشكل ده وارجع أنزل من تحتها واخلي عندي على الإبرة الحلقة الخلفية والمطب اللي في الخلف، واخلي معايا كمان طرف خيط البداية لو لسه موجود نكمل إخفاء. هسحب الخيط واخرج من تحتهم، ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. فوق ال3 سلاسل ارتفاع هرتفع سلسلة واحدة بس وهشتغل غرزة حشو واحدة. طيب ازاي بشتغل الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغ اللي بشتغل فيه، أسحب الخيط وأخرج، بيكون معايا كده حلقتين هلف خيط وأخرج منهم 1 2. الفراغ رقم 2 هشتغل عليه 2 حشو. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، انكريز يعني بعمل تزايد في نفس الفراغ، بشتغل مرتين كمان مرة حشو. طيب الفراغ اللي جاي هشتغل فيه عمود بلفة 1. الفراغ اللي بعده هشتغل فيه 2 عمود بلفة، ومن هنا لغاية ما نخلص السطر كله او الراوند كله بشتغل عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية اخر غرزة بشتغل فيها 2 حشو. احنا كده اشتغلنا الفراغ ده فيه عمود، يبقى اللي جاي فيه 2 عمود. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. الفراغ اللي جاي فيه عمود 1 بس، اللي بعده فيه انكريز تزايد يعني بشتغل فيه مرتين. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وهكذا عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بخلص الراوند كله. هرجع لكم في اخر غرزة نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند، بشتغل في اخر غرزة 2 غرزة حشو. 1 2 وبروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل فوقيها بغرزة منزلق. هرتفع سلسلة وهشتغل غرزة حشو واحدة فوق غرزة الحشو واحدة اللي كانت عندي في الراوند اللي فات. بعد كده الغرزة اللي جاية بشتغل فيها 2 غرزة حشو. 1 2 في نفس الفراغ. بعد كده غرزة عمود بلفة 1 في الفراغ اللي جاي.
بعد كده 4 فراغات، 1 2 3 4. فوق كل فراغ بشتغل 2 عمود بلف. اول فراغ 1 2، تاني فراغ 1 2، تالت فراغ 1 2، رابع فراغ 1 2 في نفس الفراغ. الفراغ اللي جاي بشتغل فيه عمود بلفة 1. بعد كده 5 فراغات بشتغل فيهم 5 غرز حشو. 1 2 3 4 5 هيكونوا كلهم غرز حشو. 1 2 3 4 5. هيقابلني فراغين هشتغل فوق كل واحد منهم 2 غرزة عمود بلفة. ده 1 2 في نفس الفراغ، والفراغ اللي جاي كمان 2 عمود بلفة. 1 2 في نفس الفراغ. الفراغ اللي جاي هيكون سنتر او منتصف القلب، هشتغل فيه 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 في نفس الفراغ. هرجع اكرر اللي كنا عملناه على اليسار كله زي ما مشيت كده. هنمشي بقى العكس، يعني هنا كان قبل ال3 دول كان في عندي فراغين بشتغل فيهم 2 عمود 2 عمود، بعد كده 5 حشو، بعد كده عمود واحد، بعد كده 4 فراغات اشتغلت فيهم 2 عمود، وبعد كده عمود واحد، وبعد كده الفراغ اللي قبلهم كان فيه 2 حشو. هكمل بنفس الطريقة. يعني دلوقتي الفراغين دول هيكون كل واحد فيهم فوق 2 عمود، بعد كده عندنا 5 حشو، بعد كده 4 فراغات فيهم بعد كده في فراغ فيه عمود بلفة 1، وبعد كده 4 فراغات فيهم 2 عمود، وبعد كده 2 حشو عمود، بعد كده 2 حشو. اكمل بنفس الطريقة وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في الغرزة الأخيرة بشتغل 2 حشو، وببتدي أغير اللون في آخر غرزة عندي كده. 1. التانية بدخل أسحب الخيط وأخرج. معايا حلقتين هسيب اللون اللي هو اللي احنا مش بنشتغل بيه خلاص، وابتدي أجيب اللون الجديد، ألف حلقة على الهواء بالشكل ده، وأدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، وأشد طرف البداية بقى في العقدة البداية. الحلقتين الموجودين عندي باللون الأول بسحب منهم الحلقة الجديدة باللون الجديد، بروح لأول غرزة اشتغلتها بدخل فيها، وباخد معايا كمان أطراف الخيوط اللي مش هشتغل بيها، أسحب الخيط وأخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. في نفس الفراغ بشتغل سلسلة، وبشغل فوق أول فراغ غرزة حشو، وفوق كل الغرز اللي هتقابلني في السطر كله غرزة حشو واحدة، ما عدا الغرزة الرقم 2 اللي هي في ال3 اللي تحت. 1 2 3. الغرزة اللي في المنتصف في السنتر بشتغل فيها 3 حشو. الخيط خلاص اللي هو باللون اللبني انا مش محتاجاه، بسيب وراه، وفي النهاية بسيب منه 10 سنتي واقصه، وبإبرة التنظيف بنضف. بفضل اشغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل للغرزة رقم 2 من ال3 اللي عندي في القاعدة بتاعة القلب. حشو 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 لغاية ما اوصل للغرزة اللي قلت لكم عليها. بنفضل نشغل حشو فوق كل غرزة تقابلني، فوق كل فراغ غرزة حشو واحدة. كده احنا فين؟ احنا قربنا نوصل الغرزة خلاص. كده احنا وصلنا لل3. 1 2 3 كانوا فراغ واحد من تحت اهم شايفينهم. هشتغل في دي حشو واحدة، دي الغرزة رقم 2 بقى اللي في المنتصف سنتر ال3 دول هشتغل فيها 3 حشو. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3. وارجع بقى اشتغل حشو على كل الغرز لغاية ما اوصل للنهاية، غرزة فوق كل غرزة تقابلني. في نهاية الراوند وهنكمل السطر الجديد بنفس اللون، بقفل في اول غرزة من الحشو اللي عملناه في بداية السطر بغرزة منزلقة. طيب السطر الجديد بنبتدي نكون فيه المربع. هرتفع 1 2
3 واعتبر نفسي اشتغلت عمود بلفة فوق اول فراغ. الفراغ رقم 2 بشتغل كمان فيه عمود بلفة واحدة. ارجع بعد كده هيقابلني 3 فراغات بشتغل فوقيهم 3 حشو. 1 2 3. بعد كده عمود بلفة واحدة. بعد كده الفراغ اللي جاي بشتغل فيه 2 عمود ب2 لفة. طيب ازاي بنشتغل العمود ب2 لفة يا بنات؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف بقى 1 2، لان هو جاي من اسمه عمود ب2 لفة، يعني معنى كده ان بلف الخيط على الابرة مرتين. بقى معايا على الابرة 1 2 3. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بقى معايا 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقى معانا 3. بلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقوا 2. بنلف الخيط ونخرج منه. كمان مرة في نفس الفراغ عمود ب2 لفة. بعد كده بشتغل عمود بلفة عمود بلفة على الفراغين اللي جايين، عمود بلفة واحدة، والفراغ اللي بعده عمود بلفة واحدة. ال6 فراغات اللي جايين بشتغل فيهم 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. الفراغ اللي جاي بشتغل فيه عمود بلفة واحدة. الفراغ اللي بعده عمود بلفة واحدة. الفراغ اللي جاي عمود واحد بس ب2 لفة. الفراغ اللي بعده بيكون فيه 2 عمود ب2 لفة. 1 2 في نفس الفراغ. نرجع نشتغل عمود واحد ب2 لفة. بعد كده عمود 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 بلفة عمود بلفة. بعد كده هشتغل 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. الشكل ده زي ما احنا شايفين اهو، بيبتدي المربع يتكون وبداخله القلب زي ما احنا شايفين. هرجع اشتغل بعد ال5 غرزة حشو عمود بلفة عمود بلفة عمود بلفة. الفراغ اللي جاي عمود ب2 لفة، واحد بس. الفراغ اللي جاي 2 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. 2 في نفس الفراغ. بعد كده عمود بلفة عمود بلفة. بعد كده هيقابلني 6 فراغات فيهم 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. بعد كده فراغين فوق كل فراغ منهم عمود بلفة واحد. الفراغ اللي جاي بيكون فيه 2 عمود ب2 لفة. كمان مرة في نفس الفراغ. الفراغ اللي جاي بيكون فيه عمود بلفة واحدة. بعد كده 3 حشو فوق 3 غرز. 1 2 3. والغرزة الأخيرة بيكون فيها عمود بلفة واحدة. وفي النهاية بقفل فوق تالت سلسلة ارتفاع . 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
بغرزة منزلقة، بعد 3 سلاسل وبدخل بنقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي كله بيكون كله بغرز الحشو. برتفع سلسلة وبشغل فوق اول فراغ عندي غرزة حشو، وتاني فراغ كمان، وكل الفراغات اللي بتقابلني ما عدا المكان اللي هو ما بين الغرزتين العمود ب2 لفة، يعني بشتغل بصوا حشو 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 في كل الفراغات. هنا وصلنا لل2 عمود اللي ب2 لفة زي ما احنا شايفين. بشتغل فوق اول عمود حشو، وهاجي في المسافة اللي ما بينهم في النص هنا. ممكن تعملوها تحت، يعني تعملوا عمود ب2 لفة سلسلة، عمود ب2 لفة، وممكن عادي تشتغلوا ايه ما بين العمودين كده 1 حشو سلسلة، وتاني كمان مرة 1 حشو، وارجع فوق العمود نفسه ب2 لفة بشتغل 1 حشو. يعني ما بين العمودين اللي ب2 لفة بشتغل دايما حشو سلسلة حشو، وارجع اكمل حشو على كل الغرز اللي تقابلني لغاية ما بوصل لمكان العمودين اللي ب2 لفة. بشتغل على كل غرزة منهم حشو واحدة، وفي المنتصف ما بينهم بشتغل حشو سلسلة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. دي كده الغرزة الاولى من ال2 اهي، 1 2 اشتغلت الاولى، وبعد كده في المنتصف ما بينهم هشتغل 1 2 وارجع فوق الغرزة نفسها رقم 2 بشتغل حشو، وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بس احنا ايه ناخد بس واحدة حشو وسلسلة ما بينهم، حشو سلسلة كمان حشو في نفس الفراغ، وايه حشو فوق الحشو نفسها، مننساش السلسلة اللي في المنتصف زي ما احنا شايفين. بكمل بقى ايه المربع كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم نشوف شكل المربع في النهاية ايه مع بعض. لكن طبعا في السطر الاخير بنبتدي نغير اللون الجديد. شفنا طريقة التغيير في اخر حلقتين من اخر غرزة دايما، لكن طريقة التغيير دي هنغيرها في الحلقة الموجودة عندي بغرزة منزلقة. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة دي من الحلقة دي كأني بشغل غرزة منزلقة. ابتدي اشتغل فوق اول فراغ غرزة حشو، وبعد كده كل فراغ هيقابلني بشتغل فوقيه غرزة حشو لغاية ما بوصل للمكان اللي فيه 2 عمود ب2 لفة مع بعض. السطر اللي فات كان ممكن نعمل ما بين ال2 عمود ب2 لفة دول سلسلة في المنتصف، وممكن ما نعملش، يعني انا ما عملتش، لكن انتوا لو حابين تعملوا مسافة ما بينهم هتعملوا سلسلة ما بين العمودين. بشغل غرزة حشو فوق كل غرزة تقابلني كده، حشو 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 لغاية ما بوصل للعمودين كده. ده اول عمود من ال2 دول اهم مع بعض، بشتغل فوقيه حشو، وهاجي في المكان اللي هو ما بين العمودين هشتغل ايه بقى، هشتغل حشو سلسلة، وانزل تاني في نفس الفراغ ده اشغل كمان مرة حشو فوق العمود نفسه، بشغل كمان مرة حشو، يعني بشتغل فوق العمودين كل واحد فيهم بشغل فوقيه حشو، وفوق الفراغ اللي هو ما بين العمودين بعتبره زاوية في النص هنا بشغل حشو سلسلة حشو، ارجع فوق العمود نفسه بشغل حشو. بكمل بردك بنفس الطريقة حشو على كل الفراغات اللي تقابلني بالشكل ده لغاية ما اوصل للعمودين ب2 لفة اللي بعدهم في الزاوية اللي هي التانية ليهم. العمودين اهم، اولهم اهو، فاضل لي كده فراغين. العمودين عندنا اللي في الزاوية بشغل اول عمود منهم بشغل فوقيه حشو، بعد كده هنزل في الفراغ اللي ما بين العمودين اشغل حشو سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ حشو، فوق العمود الاخير نفسه بشغل حشو، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى نهاية المربع. هكمل وارجع لكم. وفي النهاية بنقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلناها في الراوند اللي زي ما احنا شايفين. بعد كده بلف الخيط وبسحب من الخيط اللي عندي على الابرة وبسيب 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف كل الخيوط في الخلف. زي ما احنا شايفين وصلنا لنهاية المربع ونهاية فكرتنا النهاردة. ومربع القلوب نقدر نكون بيه اكتر من عمل، تقدري تعملي منه شال، تقدري تعملي منه بلوزة ندخله في المفارش، مفرش سفرة او مفرش سرير او بطانية بيبي. ممكن كمان نعمل منه ستارة للقلوب هتكون في منتهى الجمال والروعة.
دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، وطريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة او استخدام غرزة الحشو، والاتنين شرحناهم على القناة، كل واحدة فيهم في فيديو مستقل بطريقة طبعا مفصلة. اتمنى ان هم ينولوا اعجابكم، اتمنى ان الفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان تضغطوا زرار تفعيل الجرس عشان يوصلكم دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.